نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: أفأصفاكم ربكم، أي اختاركم فجعل لكم الصفوة ولنفسه ما ليس بصفوة، يعني اختاركم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا، لأنهم كانوا يقولون الملائكة بنات الله. إنكم لتقولون قولا عظيما، يخاطب مشركي مكة. قوله عز وجل: ولقد صرفنا في هذا القرآن، يعني ما ذكر من العبر والحكم والأمثال والأحكام والحجج والإعلام والتشديد للتكثير والتكرير، ليذكروا أي ليتذكروا ويتعظوا. وقرأ حمزة والكسائي بإسكان الذال وضم الكاف، وكذلك في الفرقان: وما يزيدهم تصريفنا وتذكيرنا إلا نفورا، ذهابا وتباعدا عن الحق. قل يا محمد لهؤلاء المشركين: لو كان معه آلهة كما يقولون. قرأ حفص وابن كثير يقولون بالياء، قرأ الآخرون بالتاء: إذا لابتغوا لطلبوا، يعني الآلهة، إلى ذي العرش سبيلا، بالمبالغة والقهر ليزيلوا ملكه كفعل ملوك الدنيا بعضهم ببعض. وقيل معناه لطلبوا إلى ذي العرش سبيلا بالتقرب إليه. قال قتادة: لعرفوا الله وفضله وابتغوا ما يقربهم إليه، والأول أصح. ثم نزه نفسه فقال عز من قائل: سبحانه وتعالى عما يقولون. قرأ حمزة والكسائي تقولون بالتاء والآخرون بالياء، علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. قرأ أبو عمرو وحمزة والكسائي وحفص ويعقوب تسبح بالتاء، وقرأ الآخرون بالياء للحائل بين الفعل والتأنيث. وإن من شيء إلا يسبح بحمده. روي عن ابن عباس أنه قال: وإن من شيء حي إلا يسبح بحمده. وقال قتادة: يعني الحيوانات والناميات. وقال عكرمة: الشجرة تسبح والأسطوانة لا تسبح. وعن المقدام بن معدي كرب: اللي تنمو يعني الشجرة تنمو. وهنا قال الاسطوانة لا تسبح لأن قطعت ووضعت الاسطوانة، النخل، بعض النخل والشجر يوضع في المساجد عمود، فهذه قطعت لا تنمو، فإذا لا تسبح. هذا معنى والاسطوانة لا تسبح. نعم. وعن المقدام بن معدي كرب قال: إن التراب يسبح ما لم يبتل، فإذا ابتل ترك التسبيح. وإن الخرزة تسبح ما لم ترفع من موضعها، فإذا رفعت تركت التسبيح. وإن الورقة لتسبح ما دامت على الشجرة، فإذا سقطت تركت التسبيح. وإن الثوب ليسبح ما دام جديدا، فإذا وسخ ترك التسبيح. وإن الماء يسبح ما دام جاريا، فإذا ركد ترك التسبيح. وإن الوحش والطير تسبح إذا صاحت، فإذا سكنت تركت التسبيح. وقال إبراهيم النخعي: هذا يروى. نعم. وقال إبراهيم النخعي: وإن من سيأتي إن شاء الله أبو محمد، سيأتي. نعم. نعم. وقال إبراهيم النخعي: وإن من شيء جماد وحي إلا يسبح بحمده حتى صرير الباب ونقيض السقف. وقال مجاهد: كل الأشياء تسبح لله، حيا كان أو ميتا أو جمادا، وتسبيحها سبحان الله وبحمده. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا محمد بن المثنى، أخبرنا أبو أحمد الزبير، أخبرنا إسرائيل عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال:
كنا نعد الآيات بركة وأنتم تعدونها تخويفا. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فقل الماء فقال اطلبوا فضلة من ماء، فجاءوا بإناء فيه ماء قليل فأدخل يده في الإناء ثم قال حي على الطهور المبارك والبركة من الله، فلقد رأيت الماء ينبع من بين أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولقد كنا نسمع تسبيح الطعام وهو يؤكل. وقال بعض أهل المعاني تسبح السماوات والأرض والجمادات وسائر الحيوانات سوى العقلاء ما دلت بلطيف تركيبها وعجيب هيئتها على خالقها، فيصير ذلك بمنزلة التسبيح منها. والأول هو المنقول عن السلف. واعلم أن لله تعالى علما في الجمادات لا يقف عليه غيره، فينبغي أن يوكل علمه إليه، ولكن لا تفقهون تسبيحهم، أي لا تعلمون تسبيح ما عدا من يسبح بلغاتكم وألسنتكم، إنه كان حليما غفورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: فأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. الهمزة هنا همزة استفهام إنكارية، فإنه لما كان الولد من رزق الله عز وجل والمشركون يقرون أن الله هو الرزاق كما قال تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. وكانوا يدعون أيضا أن الملائكة الكرام بنات الله تعالى، بنات الله تعالى الله عما يقولون علوا عظيما. ولما كانوا يفضلون البنين على البنات أنكر الله تعالى عليهم هذا الزعم الباطل، فإنه لو كان هذا الذي تقولون حقا لما أصفاكم ربكم بأفضل الجنسين واتخذ هو الأضعف منهما، كما قال تعالى في الزخرف: أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين. وكقوله تعالى: لكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى. وقوله تعالى: فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. وقوله في الطور: أم له البنات ولكم البنون. وقوله: ولو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار. وقوله تعالى: ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. وقال أيضا عن المشركين في سورة الأنعام: وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. قال أبو عبيدة: ومعنى أفأصفاكم أي اختصكم، ومعنى أصفاكم أي اختصكم. وقال المفضل: أخلصكم. وقال الزجاج: اختار لكم صفوة الشيء. وقوله إنكم لتقولون قولا عظيما تشديد للإنكار على المشركين في ادعائهم الولد لله سبحانه وتعالى. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. ثم ازدادوا ضلالا إلى ضلالهم بأن نسبوا إلى الله أضعف الجنسين، وقد بين الله سبحانه عظيم جرم من نسب إلى الله الولد من المشركين وغيرهم كالنصارى، فقال تعالى: وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. فالمشركون قبحهم الله جمعوا سوآت عدة، فجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا، ثم ادعوا أنهم بنات الله، ثم عبدوهم فضلوا ضلالا عظيما في مقاماتهم الثلاث. وهذه الآيات تدل على أن المشركين يؤمنون بالملائكة، والإيمان بالملائكة إيمان بالغيب لأنهم لا يرون، وهذا لعله مما توارثوه من دين إبراهيم عليه السلام. لكن زين لهم الشيطان وأغواهم في دعوى أن الملائكة بنات الله، وهذا اشتهر في قبيلة خزاعة وكنانة أنهم كانوا يقولون الملائكة بنات الله. وقد جاءت كذلك آيات تدل على اعتقاد المشركين بوجود الملائكة وإيمانهم بذلك، كما في قوله تعالى فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. وقوله تعالى وقالوا لن نؤمن لك وقوله تعالى وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. يعني قالوا يعني يؤمنون بالملائكة المشركون. وأنكر الله على المشركين ادعاءهم أن الملائكة إناثا، فقال تعالى وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. وقال جل شأنه أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. والملائكة لفظ مؤنث لأنه جمع تكسير، وإذا كان الجمع جمع تكسير جاز تذكيره وتأنيثه، كما في قوله تعالى قالت الأعراب آمنا، وقال تعالى قالت نسوة في المدينة ونحو ذلك. جمع التكسير يجوز تأنيثه في اللفظ لكن ليس في المعنى. والملائكة جمع تكسير لأنه جمع على غير مفرده. وكل فعل يقع بعد ذكر الملائكة يأتي بالتذكير، كما في قوله تعالى والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. يدخلون هذا في الجمع المذكر، والملائكة وقال جل وعلا والملائكة يشهدون أيضا بالجمع المذكر، والملائكة يسبحون بحمد ربهم كذلك بالجمع المذكر. وكل وصف اسمي للملائكة يأتي بالتذكير، كما قال تعالى الملائكة المقربون وصفهم أيضا الجمع المذكر، وقال والملائكة باسطوا أيديهم، وقال عن الملائكة بوصفهم مسومين ومردفين ومنزلين. كل هذا في الوصف إذا وصفوا بالمذكر. واختلف العلماء هل يقال الملائكة ذكور أو لا يقال عنهم ذلك، فلا يقال لا ذكور ولا إناث على قولين مشهورين عند العلماء. القول الأول أن الملائكة ليسوا بذكور ولا إناث، قاله سعيد بن المسيب رحمه الله، قال الملائكة عليهم السلام ليسوا بذكور ولا إناث ولا يتوالدون ولا يأكلون ولا يشربون. وقال ابن حجر رحمه الله إن الملائكة ليسوا ذكورا ولا إناثا. القول الثاني أن الملائكة ذكور وليسوا إناثا، وهذا القول قال به سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله، قال إن الملائكة ذكور وليسوا إناثا. وقال أيضا أما وصفهم بالأنوثة فهذا منكر وكفر وضلال، وقد أنكره الله تعالى على المشركين. وقال سبحانه ردا عليهم وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. وأما وصفهم بالذكور فقد وصفهم الله بذلك في جميع الآيات التي ساقها في كتابه العظيم في شأن الملائكة، وصفهم بالذكورة لا بصفات الإناث، ولهذا أنكر الله على المشركين وصفهم بصفات الإناث. وجاء من جاء منهم في تشكله في صور الرجال، يعني كما مر معنا في قصة لوط أنهم جاءوا على صورة شبان مردان، وكذلك في
مجيء جبريل عليه السلام إلى مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما في حديث جبريل المشهور. كما جاء جبرائيل حين جاء يسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الدين بصورة رجل أعرابي عليه ثياب بيض لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه من الصحابة أحد، فيه بياض الثياب وفيه سواد الشعر. وهكذا لما جاء يوم بدر، وهكذا جاءت الملائكة، وهكذا جاء جبريل عليه السلام في صورة دحية الكلب. والمقصود أنهم يأتون ويتشكلون بصورة الرجال لا بصورة النساء، وهم موصوفون بصفات الرجال لا بصفات الذكورة لا بصفات الإناث، لكن لا يعلم كيفية خلقهم وصفة خلقهم وحقيقة خلقهم إلا الله سبحانه وتعالى، فتفصيل خلقهم وما هم عليه لا يعلمهم إلا الله تعالى، لا يعلمه إلا الله تعالى. انتهى كلامه رحمه الله. ولعل القول الثاني أن الملائكة ينسبون إلى الذكورة هو الأرجح، فهم في كل الآيات جاءوا على صفة الذكور بوصف الذكورة. ثم قال جل وعلا: ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. يبين الله تعالى في هذه الآية الكريمة عظيم فضله وإحسانه بعباده، أن صرف لهم الآيات ونوع لهم المواعظ فيما ينفعهم في دنياهم في دينهم ودنياهم، ليتعظوا وليتذكروا. وقد أوضح الله تعالى هذا المعنى في آيات كثيرة، فقال تعالى: ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا، كما في هذه السورة. وقوله تعالى: ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وقال تعالى: وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. وقال تعالى: ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وهذا المقصود به تصريف إيش؟ ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا، إيش؟ تصريف المطر. وقوله تعالى: ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. وقوله تعالى: وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. وقوله تعالى: قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون، إلى غير ذلك من الآيات. والتصريف صرف الشيء من جهة إلى جهة، وأصله تعدد الصرف وهو النقل من جهة إلى أخرى، ومنه تصريف الرياح، وهو هنا كناية عن التبيين والإيضاح بمختلف البيان والتوضيح. قال ابن قتيبة رحمه الله: صرفنا بمعنى وجهنا، وهو من قولك صرفت إليك كذا أي عدلت به إليك، وشدد للتكثير كما تقول فتحت الأبواب. وقراءة العامة صرفنا بالتشديد على التكثير، وقرئ بالتخفيف. وقوله في هذا القرآن يعني من الأمثال والعبر والحكم والمواعظ والأحكام. وقوله تعالى ليذكروا قرأ ابن كثير ونافع وابو عمرو وعاصم وابن عامر ليذكروا بالتشديد، وقرأ حمزة والكسائي ليذكروا مخفف، وكذلك قرأوا في الفرقان. والتذكر الاتعاظ والتدبر، وما يزيدهم أي ما يزيدهم تصريفنا الآيات وتذكيرنا بها إلا نفورا. قال ابن عباس: ينفرون من الحق ويتبعون الباطل، والمقصود مشرك مكة. وكان سفيان رحمه الله، سفيان الثوري رحمه الله، إذا قرأ هذه الآية يقول: زادني لك اللهم زدني لك خضوعا كما زدت أعداءك نفورا. ثم قال تعالى: قل لو كان معه آلهة كما يقولون،
إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. يبطل الله عز وجل في هذه الآية الكريمة بالبرهان الساطع والدليل القاطع ضلال المشركين باتخاذهم آلهة من دونه، ويزعمون أنها تقربهم إلى الله، فهذا الزعم من أبطل الباطل وأسفه القول. فلو كان هذا حقا ولا يكون أبدا لكانت هذه الآلهة التي تزعمون أنها دون الله وتقربكم إلى الله زلفى مسارعة إلى ابتغاء السبيل إلى الله وطلب رضاه، لأنه سبحانه لم يجعل بينه وبين عباده واسطة، كما قال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وفي الآية وجهان في التفسير. الأول أنه لو كان مع الله آلهة أخرى كما يزعم الكفار لابتغوا أي الآلهة المزعومة أي لطلبوا إلى ذي العرش أي إلى الله سبيلا أي إلى مغالبته. وهذا الوجه ذكر مروي عن ابن عباس وسعيد بن جبير وغيرهم من المفسرين. والوجه الثاني أن معنى لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا أي طريقا ووسيلة تقربهم إلى الله تعالى لاعترافهم بفضله. ويدل لهذا المعنى قوله تعالى في آية أخرى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. يعني أن بعض المدعوين والذين يشرك بهم كمن يشرك بالأولياء ويدعوهم من دون الله، وهم هؤلاء الأولياء صالحون، هؤلاء يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة، ومع ذلك هؤلاء يدعونهم من دون الله. فقال الله عز وجل: أولئك الذين يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. ويروى هذا القول عن قتادة، وهذا القول هو الأرجح والأظهر في معنى الآية، لذا الإمام الحافظ بن كثير رحمه الله لم يذكر غيره في تفسيره. ثم إن من أظهر الأدلة على رجحان هذا القول الذي أن لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا يعني طريقا إلى مرضاته، أن إرادة المغالبة جاءت في آية أخرى، وهي قوله تعالى: ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولا على بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. هذه الآية من سورة المؤمنون. وكذلك أيضا الآية في الأنبياء، وهي قوله تعالى: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. هذه هي التي تدل على المغالبة، وهو الذي خاض فيه المتكلمون وأسموه دليل التمانع، ولا حاجة لنا بسفسطتهم وهذيانهم، فقد يسر الله لنا تدبر كتابه، فقال سبحانه في سورة القمر وكررها تأكيدا وتحفيزا: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. فنسأل الله أن يرزقنا تدبر كتابه. ونصر هذا الوجه الذي ما الوجه الثاني؟ ما هو الوجه؟ سبيلا يعني سبيلا إلى مرضاته ورغبة في ما عنده. نصر هذا الوجه الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى، ونسبه إلى شيخه شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله الجميع، فقال عند تفسير هذه الآية: قيل لابتغوا السبيل إليه بالمغالبة والقهر. هذا هو القول الأول، كما يفعل الملوك بعضهم مع بعض، ويدل عليه قوله في الآية الأخرى: ولا على بعضهم على بعض. يقول ابن القيم رحمه الله، يقول: قال شيخنا رضي الله عنه. من هو شيخه؟ ابن تيمية رحمه الله. يقول: قال شيخنا رضي الله عنه: والصحيح أن المعنى لابتغوا إليه سبيلا بالتقرب إليه وطاعته،
فكيف تعبدونهم من دونه وهم لو كانوا آلهة كما يقولون لكانوا عبيدا له. قال ويدل على هذا وجوه، منها قوله تعالى أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه، أي هؤلاء الذين تعبدونهم من دوني هم عبادي كما أنتم عبادي ويرجون رحمتي ويخافون عذابي، فلماذا تعبدونهم من دوني؟ الثاني أنه سبحانه لم يقل لابتغوا عليه سبيلا، إنما قال لابتغوا إليه سبيلا، وهذا اللفظ إنما يستعمل في التقرب كقوله تعالى اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة، وأما في المغالبة فإنما يستعمل بعلى كقوله تعالى فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. وهذا يدل على هذا من فقه اللغة وفهمها، وهذا يدل على أن اللغة مهمة في معرفة التفسير ومعرفة مراد الله عز وجل، لأن القرآن نزل بلسان عربي مبين. فانظر كيف رحمه الله استدل، قال لم يقل لابتغوا عليه سبيلا بل قال لابتغوا إليه سبيلا، وهذا اللفظ إنما يستعمل في التقرب كقوله تعالى اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة، وأما في المغالبة فإنما يستعمل بعلى كقوله فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، يعني بأن تغلبوهن وتؤذوهن. والثالث أنهم لم يقولوا إن آلهتهم تغالبه، يعني المشركون يقولون نعبدهم ليقربونا إلى الله زلفى، ولم يقولوا إنها تغالبه وتطلب العلو عليه، وهو سبحانه قد قال قل لو كان معه آلهة كما يقولون، وهم إنما كانوا يقولون إن آلهتهم تبتغي التقرب إليه وتقربهم زلفى إليه، فقالوا لو كان الأمر كما تقولون لكانت تلك الآلهة عبيدا له فلماذا تعبدون عبيده من دونه؟ وقوله لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا أي طلبوا طريقا إلى ذي العرش، وهو طريق الرغبة والتلهف، كما جاء في حديث موسى والخضر عليهما السلام أن موسى سأل ربه السبيل إلى لقي الخضر إلى لقيه، كما في الصحيح في البخاري أن موسى سأل السبيل إلى لقيه، يعني تشوق ورغب رغبة شديدة أن يسلك السبيل إلى الوصول إليه، فأرشده ربه عز وجل كما في سورة الكهف. وقوله تعالى سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا، ينزه الرب سبحانه نفسه، والتسبيح عبارة عن تنزيه الله تعالى عما لا يليق به. وقوله وتعالى المراد من هذا التعالي الارتفاع وهو العلو، فله العلو سبحانه المطلق من جميع الوجوه، علو الذات وعلو القدر والصفات وعلو القهر والكبرياء، فهو سبحانه على العرش استوى وعلى الملك احتوى، وبجميع صفات العظمة والكبرياء والجلال والجمال، وغاية الكمال اتصف، وبغاية الكمال اتصف سبحانه، وإليه فيها المنتهى. ثم وصف هذا العلو أيضا بأنه إيش؟ كبيرا، فقال علوا كبيرا، فوصف العلو بالكبير فقال علوا كبيرا، فسبحان ربنا ما أعظمه، وسبحان ربنا ما أحلمه، وسبحان ربنا ما أكرمه. ثم قال تعالى تسبح له السماوات السبع، تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. لما ذكر الله تعالى في الآيات السابقة ما افتراه الضالون المشركون من نسبة الولد إلى الله تعالى وادعائهم أن الملائكة بنات الله تعالى الله عما يقولون علوا عظيما، بين سبحانه في هذه الآية الكريمة اتفاق واتساق الكون الفسيح بسماواته السبع والأرض ومن فيهن
على التنزيه والتقديس والتسبيح والتعظيم والإجلال لله الكبير المتعال. ثم بين سبحانه أنه ما من شيء من نبات أو جماد إلا وهو كذلك مسبح لربه العظيم، لكن لا نفقه هذا التسبيح، لأنه كما قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: لا تفقهون تسبيحهم أيها الناس لأنها بخلاف لغتكم. وقد اختلف المفسرون هل هذا عام في كل شيء، يعني التسبيح عام في كل شيء، أم هو من قبيل العام الذي يراد به الخاص؟ فقالت طائفة إنه عام في كل شيء، فكل شيء يسبحه حتى الثوب والطعام وصرير الأبواب، قاله إبراهيم النخعي رحمه الله. وقالت طائفة إنه من العام الذي يراد به الخاص، يعني وفيه ثلاثة أقوال. أحدها أن المسبح الذي يسبح من كل شيء فيه الروح، قاله الحسن وقتادة والضحاك. والثاني أنه كل ذي روح وكل نام من شجر، فالشجر الذي ينمو، هذا الذي ذكرته محمد، الذي ينمو وينبت أيضا يسبح، قال ذلك عكرمة. فالشجرة تسبح، وقال الإسطوانة لا تسبح لأنها قد قطعت. وجلس الحسن على طعام فقدموا له الخوان، فقيل له أيسبح هذا الخوان؟ فقال قد كان يسبح مرة. الخوان قطعة خشب توضع للطعام، فهذا الخشب كان ايش؟ يسبح لأنه كان في الشجر. هكذا يرى بعض السلف رحمهم الله. الثالث أنه كل شيء لم يتغير حاله، فإذا تغير انقطع تسبيحه. روى ذلك خالد بن معدان عن مقدام بن معدي كرب كما مر معنا في تفسير البغوي رحمه الله، قال إن التراب لا يسبح ما لم يبتل، يعني يتغير، فإذا ابتل ترك التسبيح. وإن الورقة تسبح ما دامت على الشجرة، فإذا سقطت تركت التسبيح. وإن الثوب لا يسبح ما دام جديدا، فإذا توسخ وتغير يعني ترك التسبيح. وفي تسبيح الجمادات ثلاثة أقوال. أحدها أنه تسبيح لا يعلمه إلا الله، وهذا هو الراجح، هذا هو الراجح، لأنه أمر لا قاله الله عز وجل، لا نفقه ايش؟ تسبيحه. والثاني أنه الخضوع لله. والثالث أنه يدل على الخالق، لأن يعني تسبيحه دلالته على الخالق، أن الله، وفي كما قال الشاعر: وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد. والأرجح من الأقوال ما تدل عليه هذه الآية الكريمة من تسبيح الجميع للرب السميع سبحانه، ويدل على ذلك الكتاب والسنة. فمن ذلك قول الله تعالى: ألم ترى أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. وقوله تعالى عن نبيه داود عليه السلام: إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. فسخر الله عز وجل معه الجبال، وكذلك الطيور تسبح وتؤوب، يعني ترجع التسبيح. وقوله تعالى: وكذلك قوله تعالى: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. فإذا كانت الحجارة تهبط من خشية الله فكذلك تسبح لعظمة الله سبحانه. وقوله تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقوله تعالى: ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. فإذا كانت هذه المخلوقات
تسجد لربها العظيم سبحانه سجودا لا ندركه، فكذلك هي تسبح ربها تسبيحا لا نفقهه. وأما السنة فقد روى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قرصت نملة نبيا من الأنبياء فأمر بقرية النمل فأحرقت، فأوحى الله إليه: أن قرصتك نملة أحرقت أمة من الأمم تسبح. وروى البخاري أيضا عن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصع الأنصاري تابعي رضي الله عنه أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال له: إني أراك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك وباديتك فأذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا كان كل من يسمع المؤذن يشهد له حتى الجماد، فكذلك التسبيح كما دلت عليه الآية. وفي البخاري أيضا عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم يوم الجمعة إلى شجرة أو نخلة، فقالت امرأة من الأنصار أو رجل: يا رسول الله، ألا نجعل لك منبرا؟ قال: إن شئتم. فجعلوا له منبرا، فلما كان يوم الجمعة دفع إلى المنبر فصاحت النخلة صياح الصبي، ثم نزل النبي صلى الله عليه وسلم فضمه إليه تئن أنين الصبي الذي يسكن، يعني لما ضمها النبي صلى الله عليه وسلم سكنت رويدا رويدا. قال: كانت تبكي على ما كانت تسمع من الذكر عندها، فإذا حن الجذع وهو جماد لفقد قيام الرسول صلى الله عليه وسلم عليه وحق له أن يحن ويئن، فكذلك التسبيح كما دلت عليه الآية. وروى مسلم عن جابر بن سمرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إني لا أعرف حجرا بمكة كان يسلم علي قبل أن أبعث، إني لا أعرفه الآن. فإذا كان الحجر وهو جماد يسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكذلك التسبيح كما دلت عليه الآية. وروى البخاري في صحيحه عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنا نعد الآيات بركة وأنتم تعدونها تخويفا. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فقل الماء، فقال: اطلبوا فضلة من ماء، فجاءوا بإناء فيه ماء قليل، فأدخل يده في الإناء ثم قال: حي على الطهور المبارك والبركة من الله. فلقد رأيت الماء ينبع من بين أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولقد كنا نسمع تسبيح الطعام وهو يؤكل، يعني يسمعون تسبيح الطعام في يد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وروى الطبراني في معجم الأوسط وأبو نعيم في دلائل النبوة عن أبي ذر رضي الله عنه قال: إني لشاهد عند النبي صلى الله عليه وسلم في حلقة وفي يده حصى، فسبحنا في يده، وفينا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، فسمع تسبيحهن من في الحلقة، ثم دفعهن النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر فسبحنا مع أبي بكر، سمع تسبيحهن من في الحلقة، ثم دفعهن إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسبحنا في يده، ثم دفعهن النبي صلى الله عليه وسلم إلى عمر فسبحنا في يده، وسمع تسبيحهن من في الحلقة، ثم دفعهن النبي صلى الله عليه وسلم إلى عثمان بن عفان رضي الله عنه فسبحنا في يده، ثم دفعهن إلينا فلم يسبحنا مع أحد منا. وهذا من مناقب هؤلاء الكرام والصفوة الخلفاء عليهم رضوان الله من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، الأئمة الراشدين من خلفاء النبي صلى الله عليه وسلم. وقال الحسن: بلغني أن معنى هذه الآية في التوراة ذكر فيها 1000 شيء مما يسبح، سبحت له السماوات، سبحت له الأرض، سبح له كذا، سبح له كذا، يعني في التوراة. وفي جمع السماوات في هذه الآية وصفها بالعدد السماوات السبع سر عجيب. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: فانظر كيف جاءت
مجموعة في قوله يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض في جميع الصور، كما قال لما كان المراد الإخبار عن تسبيح سكانها على كثرتهم وتباين مراتبهم، لم يكن بد من جمع محلهم، ونظير هذا جمعها في قوله تعالى وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. وكذلك جاءت في قوله تعالى تسبح له السماوات السبع مجموعة، إخبارا بأنها تسبح له بذواتها وأنفسها على اختلاف عددها، وأكد هذا المعنى بوصفها بالعدد ولم يقتصر على السماوات فقط بل قال السبع. وانظر كيف جاءت مفردة في قوله وفي السماء رزقكم وما توعدون، فالرزق المطر وما وعدنا به من الجنة في الجنة، وكلاهما في هذه الجهة، لا أنهما في كل واحدة من السماوات، فكان لفظ الإفراد أليق بها. ثم تأمل كيف جاءت مجموعة في قوله تعالى قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله، لما كان المراد نفي علم الغيب عن كل ما هو في واحدة من السماوات أتى بها مجموعة. وتأمل كيف لم يجئ في سياق الإخبار بنزول الماء منها إلا مفردة حيث وقعت، لما لم يكن المراد نزوله من ذات السماء بنفسها بل المراد الوصف. وهذا باب قد فتحه الله لك، فلجه وانظر إلى أسرار الكتاب وعجائبه وموارد ألفاظه جمعا وإفرادا وتقديما وتأخيرا إلى غير ذلك من أسراره، فلله الحمد والمنة، لا يحصي أحد من خلقه ثناء عليه. وقوله تعالى إنه كان حليما غفورا، أي إنه تعالى الحليم بعباده فيعاملهم بحلمه على الدوام، لذا فهو من عظيم حلمه سبحانه يمسك السماوات والأرض أن تزولا، كما قال تعالى في آخر سورة فاطر إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. ثم بين في الآية الأخيرة من سورة فاطر أنه سبحانه لو يؤاخذ العباد بما يقولون ويفعلون لأهلكهم وأبادهم إبادة تامة، فقال تعالى ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. وقال تعالى في سورة الحج في هذا المعنى العظيم ألم ترى أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. ونقف على قوله تعالى وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.